لاول مرة في المغرب واحد ال concept اللي واعر بزاف واللي très intéressant لعشاق العطور الحقيقيين. الا كنتي من الناس اللي عز عليهم les parfums واللي متبعين les nouveautés والتطورات ديال هذا المجال هذا، غتكون عارف باللي مؤخرا في السنوات الاخيرة les parfums كاع ولاو كيتشابهوا، ولا التكرار غير قليل بزاف، ونادر فاش وليتي كتلقى واحد التحفة فنية اللي متميزة واللي كتكون عند des brands اللي غابرين بزاف. بالاضافة الى انه كاين واحد الفئة اللي طرا ليها مشكل بسبب هذه القضية هذه، وانهم هاد الفئة عز عليهم التميز في كاع المجالات وبالخصوص في les parfums، يعني انهم تكون عندهم واحد البارفان اللي عز عليهم بزاف، les signatures ديالهم اللي ديما كيستعملوه واللي ولاو معروفين به عند الاصدقاء والزملاء ديالهم. واحد الوقيته هذا البارفان تيدير ال buzz، كيتشهر، كيولي معروف، كيدير ال hype، كلشي كيولي شاريه، بالعربية كيولي مطلي. فاش كيطرا هذا ال plan هذا، هاد الناس هادو كيضطروا انهم ي abandonner يو داك البارفان اللي عزيز عليهم بزاف، ما بقاوش يستعملوه واخا باقي تعجبهم، غير بسبب هاد القضية هادي، حيت عزيز عليهم التميز والتفرد. عاد خلاص الناس اللي باغيين des parfums لواحد المناسبات اللي خاصة، كيخصهم un parfum اللي يكون متميز وخاص، ما تيقدوش انهم يلقاو. في هذا ال contexte هذا فين جا هذا ال concept ديال la formulation sur mesure، اللي هو انه كل واحد فيكم تنقادو ليه un parfum formulé ليه هو ب les préférences ديالو، selon الشخصية ديالو، les notes اللي باغي هو اولا اللي باغا هي. هادشي كامل كن discuter يو en détail وكنقادو ليه واحد le parfum، كنقادو ليه une formule ديالو اولا ديالها خاصة بها، في مقاده بواحد la structure professionnelle، يعني في les normes، كتحترم شروط الصحة والسلامة الدوليه، وكتمكنك من جديد انك تقدري تكوني متميزة بالبارفان ديالك، تكوني معروفة به، وتكون عندك واحد ال parfum signature حقيقي. يعني هذاك البارفان عندك غير انت، كيتشم غير فيك انت، فين ما مشيتي غتخلي l'impact ديالك، فين ما مشيتي غتبقاي في l'esprit ديال الناس وما غتكوني inoubliable. هذا ال contexte هذا غادي نشرحه لكم بال détail حاليا. donc الا بغيتو انكم تستافدوا منه، خليت لكم واحد le lien في ال bio في ال profil ديالي، دخلوا cliquer يو عليه، خليو les coordonnées ديالكم، السمية و ال numéro de WhatsApp و l'email، حيت من 10 ايام غادي ن lancer وغادي نختاروا par groupe، ال groupe الاول، ال groupe الثاني، ال groupe الثالث، وانا غادي نشرح لكم علاش هاد القضية. كما غتكونوا فهمتوا من هاد ال concept ولا ال principe ديال la formulation sur mesure، يعني كل واحد فيكم وكل وحده فيكم خصنا اننا نعطيوه الوقت الكافي ديالو، اننا ن discuter يو معاه، نعرفوا les notes اللي باغي، نفهموا الشخصية ديالو، نعرفوا le style ديال البارفان اللي عزيز عليه ولا اللي عزيز عليها. وهذا الشيء كياخذ الوقت وكيحتاج الانتباه، وانك كل واحد وكل وحده تعطيه واحد الوقت وتعطيه واحد الانتباه. هذا الشيء غيخلينا اننا obligés اننا limiter يو le nombre ديال الناس اللي غادي نخدموا معاهم في كل groupe. مثلا ال maximum في الاول غادي نقدروا ناخذوا مثلا واحد 15 ولا 20 واحد، من موراها بواحد الشهر ولا واحد 20 يوم غادي سميتو غادي ناخذوا واحد groupe واحد اخر. بهذه الطريقة هذه علاش قلت لكم انكم تدخلوا دابا وتخليو les coordonnées ديالكم، باش une fois داكشي une fois يبدا le service غادي نتواصلوا معكم وتكونوا من الاولين اللي غادي يستافدوا من هذه القضية. de plus انه الناس اللي غادي يخليو les coordonnées ديالهم دابا، غادي من هنا 10 ايام، يعني في 23 23 في شهر 8 غادي يكون le lancement، غادي نديروا واحد le tirage au sort ونهزوا واحد اولا وحده اللي غادي بحال شكل ديال giveaway، اللي غادي يقدم انه يستافد من واحد la formulation sur mesure فابور، يعني على حسابنا، كلشي livraison، كلشي خالص واصل حتى ليه. كنذكركم بلي انه les ingrédients اللي كيخدموا بهم راهم افضل ما كاين حاليا، اغلى ما كاين، و 100% naturel. يعني في الوقت الحالي كنخدموا غير ب les ingrédients naturels، بحكم ان les ingrédients synthétiques كيخلقوا لنا مشاكل في l'approvisionnement في stock، ك demander يو خص واحد 20 يوم باش يوصلوا et cetera. المهم هادشي كامل باختصار، le concept ديال la formulation sur mesure راه قريبا من واحد 10 ايام غادي يكون disponible. دخلوا لل profil، cliquer sur le lien وخليو les coordonnées ديالكم، وان شاء الله ما يكون غير الخير. في امان الله.